وي ابن عمك الغيظ تجاوزه. اي والله هالحكي. زحمة من تسمع حكي من الجربزه. اي والله. كون يا مربعه وخواله تعنزه، وكل ما يعطش ما يمشي له. وي ابن عمك اريدك تصطلح، وشن هنا بعزاد من دون الملح. صير مخيط هو مخيط للجرح، واحد عالثاني يذب روحه. وي ابن عمك تحزم للثقال، موش بس بعرس لو صار النقال. شلب بغربي لمن يبدي النخال، وقلهم ما طيح من عيون. وي ابن عمك تجنب كل خلاف، وصير تبقى وياه اذا صار الشتاء. وياك ابن عمك اكيدا ما تخاف، وياك ابن عمك اكيدا ما تخاف، وسلاحه مطبوق، سلاحه.